في الفيديو النهاردة قررت أشارككم يوم هادي من حياتي هنا في كندا. هنبتدي بفطار وقهوة في البيت، وبعدين هنجرب شوية لقطات جديدة بالدرون من السماء، وهننهي اليوم بجولة بالعجلة وقت الغروب. وأثناء اليوم ده كنت بفكر في سؤال بسيط: هل السعادة في الوصول ولا ممكن كمان نستمتع بالطريق نفسه؟ في أوقات كتيرة بنقضي حياتنا مستنين اللحظة اللي هنكون فيها سعداء، لما نوصل لهدف معين أو نشتري حاجة معينة أو تتغير الظروف. لكن مؤخرا بقيت بسأل نفسي: ماذا لو الحياة بتحصل دلوقتي ولازم نستمتع بيها وهي بتحصل؟ بدأت يومي كأي يوم عادي، رتبت المطبخ شوية وحضرت الفطار وعملت قهوتي، مفيش حاجة استثنائية. لكن أحيانا الحاجات البسيطة دي هي اللي بنفتقدها لما الحياة بتبقى مزحومة. زمان كنت بفتكر إن السعادة مرتبطة بإنجازات كبيرة، لكن النهاردة بقيت أقدر لحظات صغيرة جدا، لحظات ما كانش ليها أي قيمة عندي قبل كده، كنا بناخدها for granted. وبعد الظهر قررت أجرب بعض اللقطات بالدرون. من أكتر الحاجات اللي بحبها في التصوير من السما إنه بيغير الزاوية اللي إحنا بنشوف بيها المكان. والدرون اللي استعملتها هنا كانت ال DJI Mini 5 Pro، واللينك في الديسكريبشن. يعني المكان هو لكن لما بنطلع لفوق بنبتدي نشوف تفاصيل ما كناش شايفينها. وأعتقد إن ده بيحصل في حياتنا كمان. أحيانا المشكلة نفسها ما بتتغيرش، لكن نظرتنا ليها هي اللي بتتغير. وطبعا ده فكرني بفكرة جميلة قريتها في كتاب الشجاعة أن لا تكون محبوب. الكتاب بيتكلم عن إن كتير من معاناتنا مش بسبب الظروف نفسها، لكن بسبب الطريقة اللي بنفسر بيها الظروف دي.
ولما اليوم قرب يخلص خرجت اخد لفة بالعجلة. احيانا بنعيش وكأن كل حاجة مؤقتة، هنرتاح بعد الهدف اللي جاي، وهنستمتع بعد المشروع اللي جاي، هنفرح بعد ما المشكلة دي تتحل. لكن الحياة ما بتستناناش. ربما المشكلة مش ان احنا ما عندناش حاجات كفاية، لكن المشكلة ان احنا مش بنقف لحظة عشان نشوف احنا عندنا ايه وفعلا ننبسط بيه. Morning light upon the road, coffee warm still lingers close. Nothing special on the plan, just another day to hold. Then I look a little higher past the rooftops and the trees. Open sky, carry me, show me things I couldn't see. Every day holds something new when I change my point of view. Open sky, soft and wide, beauty's been here all this time. Sometimes all we need to do is see the world from somewhere new. A quiet day, a grateful heart.
that's enough. وفي نهاية اليوم ما حصلش حاجة غريبة، فطار بسيط، شوية تصوير، جولة وقت الغروب. لكن يمكن أجمل ما في اليوم إن هو فكرني إن الحياة مش بس في الوصول لكن كمان في الطريق. شكرا لأنكم قضيتوا اليوم ده معايا، وهشوفكم في الفيديو اللي جاي.